شوكولا من برا سخن، dark chocolate، top quality. اثنين كيك او cookie فيكم تسمون او سابليه، جواتها بوزة ولا اطيب من هيك، condensed مكبوسه كبس وسكر فيها كتير خفيف، سقعه سخن، very balanced light sweetness.